400، 200 ولا 20، هكذا تعمل 30. بينازا. Oui. ارواح ارواح ارواح، عندك الزهر اليوم معايا، نعطيك تشيبا حنونه، ها 15 دينار باش تقهوى غدوه صباح. عمر، عندي زهر في 105، مسخر بيا، هادي نسقهوى بيها؟ كاس قهوة بالدجاج نتايا normal. هذيك croquis ما تجيبهوليش. راح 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 راح، واروح بكري غدوه، كروكي ما تجيبهوليش. Oh موليير. Et c'est moi de toi. Bonsoir, c'est Chouar. اسمح لي موليير، بكل احتراماتي ليك، ولا راك جاي تحفف راك retard، راح نغلق خو. Je suis pas vient باش نحفف، je suis pas l'appétit. يرحم باباك، هذه القرعيجه شابه، ريح ريح. وش بيك خويا موليير؟ غير الخير؟ Ni mon femme. قلبها لي مالاجوس. يرحم باباك، شفت واش كيفاش صرا؟ لاباس؟ يما عندها le sucre وهي دارت لها بطاطا حلوه. اه non، تبلا فيها هذه، تبلا فيها. شفت علاش انا راني célibataire؟ علاش هاد المشاكل؟ لا السكر لا بطاطا حلوه. Là c'est mal au cœur. عمر، juste un service، لو كان نجي نبات عندك هنا. Juste je suis dormir في الحانوت هكا. مليحة مليحه. موليار، شيكسبير ما يسمعش فيك خو، راني هنا. وشنو هو كان مشكل يا سي موليار؟ انا صباح نحل à l'époque. Te casse pas la tête, casse pas la tête. Tu es très gentil. Tu es juste gentil. وشنو هو لو كتنقص شوية من هاد القوريه القاصحه تاعك، خاصو فيكتور هوغو هاد ما ترفع عليك قضيه. عمر، تا حتى ما خصك والو، تغدني في حاجه، dommage كي ما قريتش. اقرا غير انت موليار، القراية تاعك هذه الله يبارك. وشنو هو، طفي الضوء قبل ما ترقد، والتلفزيون ما كان لا تشعلو، انت جاي ترقد ياك. خاص كي تجي الفاتورة تاع électricité ماشي فيكتور يقول راح يخلصها. موليار dormir ici chez lui، ياك؟ صح الله. اي ما تنساش، à l'époque نجي. موليار يا خويا، تبارك الله، ها من الناس اللي واحد يدير فيهم الخير وما يندمش. والله قلت له طفي الضو، طفى الضو خو، طفى الضو. شنو هذا يا موليار؟ موليار. عمر، جيت. Vous êtes matinée ياك؟ واش matinée يا موليار؟ واش matinée يا خو؟ خليت لك المحل تبات فيه ليلة باش ما تطيحش في مشكل مع يماك ومرتك، مانيش عارف، ضربت لي قيطون هنا. داري ما حوست لي الدار في الليل وفي la noir. La noir هذا ماشي مشكل ديالي خو. عمي عمر، حوسنا ماني ما عندناش وين نرقدو، en plus la nuit. La nuit، la nuit، شحال هي قريت. قريكم هذا موليار ولا موزار، دوك مدربكم يعني شغل موسيقى كاع. خويا عمر. انا لا المدام. واش دير؟ الله يخليك ton santé ويطول لك في mon âge، والله ما لقينا وين نروحو، الله غالب. ربي ديما يغلب يا مدام، mais تكونش نجي لكم على ديال انايا، انا ما سكنتش يا اخو، انا ما عنديش دار. سمع عمر، اليوم ما تحالش، ما تخدمش normalement. نخدم في دار الناس، هاي ولاد دار الناس هذه. اي باك ياك راه تشوف معنا فيكم شي موايا. نقول لك حاجه، كاين واحد la mille-feuille. La mille-feuille مليحة، la mille-feuille مليحة الله يبارك. يعني هذوك جاتني عيب، دخلت عليكم بيديا فارغين. Ils sont fonds, de salle de bain, les invités. Les invités. Et coiffure là-bas. Ça suffit. La coiffure là. Mise en repos. La mise en repos. ها هكذا أمارة. الله راه هكذا يا خويا موح، راه في 3 شهور حبيبي. واش حاب ندير؟ انا على وجه المراة والدراري طرموني حاوستو. قول لي دير شي شوار ولا نحفف لك الحياة قبل؟ خلاص خلاص فهمتك، انت قول لي غير ايه ولا لا لا. Si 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 si، نباتو هنايا. والله حبط راسك شوية برك. يا عمر، يا عمر. واش كاين ثاني؟ يا عمر، قصنا الحس و famille dormir. اسمح لي والله نسيتها كاع باللي mon famille dormir. اسمح لي، المصيبة اللي راني فيها، ها كيف راك تسلك مورم كيما هذا؟ ها عمر، انت اتاني راه رايح فيها، لو كان رو جيت بيناتهم وكل واحد يطبق لدارو. حبك ما خممتش فيها انايا يا ودي. المشكل ما يترانجاوش هادو، عندهم مشكل ما يترانجاوش. هذا مين ما عندوش مشكل في دارو يدير مشكل مع الجيران. شوف عمر، انا نقدر نفري لك المشكل. كيف تفريه؟ ولي نستعرب بك لو كان تفريه. شوف، عندي راجل اختي امصار، ارمي عليه 200 وانت اسلكت. والله لو كان يفريها لي غير نعطي له 200 ليه ونزيد لك انت يا 200 ليك، حلال عليك كاع. بصح واش ما 200؟ 200,000 واه. 200 مليون. 200 مليون؟ اه. نجيب له نشري دار انا ول. هذيك هي. اسمح لي، اسمع، روحوا تلعبوا برا ولا لعبوا قدام باب داركم ولا. بطيشه. شحال قلت لي هذا؟ شحال قال لك؟ 200؟ 200 مليون. وما كاش كيفاش يرونجينا زعما شوية في السومه؟ خلص بالعقل ولا. ها ما يديرش facilité. بصح انت اتاني عمر، شوف مع كريم كاش ما اراه مخبي. كريم، هذه فكرة هاي، والله ما خممت لها يا اخو. عمر. موليار. عمر، كنت passer لي 20 mille، petit déjeuner تاع الليل، والله ما كلام. ايوا لا خدمه. واش دخل موح ولا؟ السلام عليكم عمر. بطيت يا صاحبي، بطيت ملي عيط لي في التليفون ساعة في الطريق. هذا راجل اختي وهذا عمر سي اشوار، اهضر معاه. ها. يا ودي فاهمو، ها المفتاح يا اخي، اطرش تاع القرنون يا اخي. عمر، صحتك الدار. ماشي بصحتي، بصحتهم، يعطيك الصحة. ها هذا اللي قال لك الحنة حرشة والحنة يا عمشة والعروسة طرشة، حكومة كاع بالسكوتش. بارك الله فيكم. عمر، استوديو. خير هذا لو كان نجيب له F3 ولا يدير ديقة يعمرها دراري. ايش بيك؟ ها يا حبيبنا، طفي طفي. بصح عمر، نقصنا شوية غاشي. واش نقصك شي غاشي؟ هذا في عشنا وتنشنا. اسمع، انا دبرنا لك دار. دار F3؟ F3. ايوا خصنا نجيبوا لك الزرنه باش ندشنوها واقيلا. هذا استديو dépanner به، وراني نسالك 20 مليون. هيا ارفد مرتك وولادك وروح، ربي يسهل عليك. ça fait plaisir عمر، بقول لي fourgon تاع الرحلة كيفاش؟ يا بركانه صح، بركانه fourgon. عندك زوج قمايج غاملين كاع، يحوس على fourgon. توحشوك عمر. عمر، سامحني برك، 200,000 تاعي. تعمل 200,000؟ اه، تاع l'affaire. هيا روح، الله يسهل عليك. انا خاسر 20 مليون باش سلكت راسي ودرنا له لمه في الحومه في الجامع باش سلكناه، زدت لك 200,000. حقق الخير، اشفى عليها. يلا. يا حسرة، شكون قال موليار كان هنا بولادو والبالونو، الله غير خلاو لي الوحش. هذه الدنيا، قال لك هذا وعد زمان يفرق ويلاقي. eh oui. آه. السلام عليكم. سلام، عسلامة اخويا. لحية ولا شعر؟ لا لا خويا عمر، عندي problème جيت نقصدك. الله اكبر، تفضل. عندي problème في الدار، راك تعرف كالعادة ما بين المراة والعجوز. اه d'accord. المراة راحت طيبت بطاطا حلوه، العجوز diabétique راحت كلات direct، ما على بالناش الا المراة دارتها بالعاني ولا لا لا. لقيت روحي ندور برا المشاكل مصباح وانا نخمم، جيت لعند خويا عمر يفريها لي. واش نفري خويا ان شاء الله؟ عندي زوج عفايس. اه؟ حبيت نحط راسي شوية نسيستي عندك. اه؟ اوه. شنو اوه؟ ها dossier تاع السكنة، bien sûr. ها ريح ريح خويا، ريح. عمر، سيستي لها شويه. هو سيستي وكيما تحب، سيستي كيما تحب، le temps تم قبل ما تنوض نكون فريت لك الشغل. طفي لك الضوء. ماذا بك. هاي الهضرة اللي كنت نحوس عليها. باذن الله غير دوك ال disjoncteur يحبط. افويت ياك. انا 2008 وانا نستنى في السكنة ما سكنتش، وصح هذه ماشي لعب. انت جاي ليا بطاطا حلوة.